هيا راح قال لها ما اروحي، قال لها هذا جات داخله، انا درت هكا صدمت. قال لي ما كان والو. لا، قلت لها ما كان والو. قال لي قول لي ما لا، قلت لها ما كان والو. صوت هذيك المراة امه اللي وسطها في المقابره هي اللي دارت لها السحر. صدمت، انا صدمت، صوتها هي en personne. راك متاكد؟ متاكد، اقسم بالله لا هي. هي même هي كشافتني انصدمت، هو ما فهمش. donc انا صدمت وهي انصدمت. يماه؟ يماه. يماه يماه؟ يماه، امه هي اللي سحراتها، هي اللي اقسم بالله لا هي نفسها، عاقل عليها غاية كاع visage تاعها. كمال، هذه هضره كبيرة بزاف. هضره يعني كبيره، انا نتحمل المسؤولية تاعها. يماه يعني؟ يماه هي اللي سحراتها، اقسم بالله العظيم الذي لا اله الا هو، لما هي اللي سحراتها وعقلتي عليها. وفيها ضربه في عينها ثاني، فيها خلينا فيها ضربه في عينيها هكا معروف. هيك شو انا ما نكذبش عليك، ما بغيتش ندير الفتنة بينها وبين امها، انا ما بغيتش ندير الفتنة بينها وبين امها. كيفاش شديت هي روحك؟ قالت لك شغل تدعي لي واحد الدعوة الله يحفظك يا ولديك، شغل من فوق القلب، زعما قالت صاي هذا. عقلاتك؟ عقلتني عقلتني وعقلتني، هي عرفتني وانا عرفتها. هي قالت لك الدعوة اللي قد فيها ماشي من قلبها، الله يحفظك هكا، قد لي واحد الدعوة تاع الله يحفظك يا ولديك، شغل من فوق القلب، حسيتها بلي من فوق القلب. هي انا قالت نقلق غير باه نشور، شورت. كيفاش شديت روحك يعني؟ انا صايف ما بغيتش نهضر. شي هي قالت نقول سبحان الله، قالت نقول عندك امه، هذه امه ما رحماتهاش، هذه امه اللي ولداته واللي كبراته ما رحماتهاش. تسمى البراني كيفاه، تسمى اللي ما يعرفهاش كيفاه. قلت مشاور بالعقل، ما قالتش مكوسون درت مشاكل بهلول. روحت للدار، تضرب 15 يوم ولا 20 يوم، اتصل بيا هو en personne، قال لي خسارة عليك. قال لي، قلت له شكون معايا؟ قال لي انا اللي جيت عندي وجبت لي السحر تاعي. قال لي خسارة عليك. قلت له على خسارة عليا؟ قلت له درت فيك خير جبت لك. قال لي ديسيتي عليا. مين جاب ال numéro تاعك؟ انا فيسبوك تاعي معروف بمستوى معسكر. تسمى انا نحط رقمي خاطر في الفيسبوك تاعي كاع، يعني زعما هكا قال مبادرة بين نديروها، نحط الرقم تاعي. الرقم تاعي معروف. قال لي عيب عليك. قلت انا على عيب عليا؟ قلت انا جبت لك السحر تاعك. قال لي دسيت عليا. قلت على دسيت عليك؟ لا فاش دسيت عليك انا؟ قال لي راه على بالي بكش. قال لي كي شورت انت؟ قال لي هي استعرفت بالغلطه تاعها. قلت له شكون اللي استعرفت؟ قال لي ما تسمى على بالك. قال لي هي جات عندي وسلمت عليا وسلمت لي على راسي وطلبت مني السماح اولدي. قالت لها اذيتك. قلت لها خويا، قلت لها انا ما بغيتش نقول لك، قلت لها ما بغيتش ندير فتنة بينك وبين امك، خاطر لا امك عزيزه مهما تغلط، بصح انا ما نجيش ندير فتنة بينك وبين امك حتى تنايف امك، هذه ما نديرهاش. انا نعرف قيمة الام. قلت لها انا الوالدة تاعي، قلت لك شوفي انا الوالدة تاعي لا يطول في عمرها وراهي تشوف الحصة، هي وفيه الحصة، راهي تشوف فيها، تقول يا ولدي كمال هذه المبادرة تاع راك تنظف المقابر وكاع، انا خاف عليك يا ولدي. c'est normal. خاف عليك يا ولدي. c'est ولدي normal. راك cible للمشعوذين. نقولها ما هاي تشوف فيها، الله يطول في عمرك ان شاء الله، خاطر علاه كبرتي راجل، كبرتي راجل. جبتي راجل وكبرتي راجل. نتحدى كاع الصعوبات انا هادو كاع نتحداهم كاع، عندي ثقة في ربي سبحانه، ما دام ربي سخرني لهذه الطريق ما خاف حتى حاجة، ما خاف حتى حاجة أما. بارك الله فيك. الله يطول في عمرك اما. خويا كمال. المهم. يتسمى هي زربت قاتلو قبل ما تقول له انت يعني؟ قبل ما نقول له انا ما كنتش باغي نقول له، انا زعما ما نكذبش عليك ما كنتش باغي نقول له.